السلام عليكم. السلام ورحمة الله حبيبي. تقدر تقول لنا منين جيت؟ من حمادي. الله يبارك. يبارك. واش دخلنا اليوم في سوق تاع بوغارو؟ الطو 2010. الله يبارك. تقدر تقول لنا واش فيها صبيغه شحال؟ فيها زوج بيبان هادوما على نقاوه، ال vernis طالع خدتي فيها تخبيشه هنا من تحت شغل تاع moto وماشية 162 الف و l'état تاعها راك تشوف. واش من l'année هذه؟ ما قلتيش شنو؟ 2010. 2010. الله يبارك. يبارك فيك. وشحال راهم مسومينك في الحلال هنايا؟ راهم مسوميني 6 لحد الان. 6. 106 2010. 2010. يبارك فيك. جابت السومه. السوق ويقول هكا اخويا، والله غير السوق ويقول هكا، الله غالب همل السوق كاع. ها السومه هذيك كيفاش راهي تبان لك؟ السومه هذه انا pour moi شغل السوق شغل طوموبيل هكذا ضعيفة. انا ماذا بيا يا خويا نبيع بلا قليل ونشري بلا قليل، راك فاهم؟ دوكا نروح نبيع تحت سومتي و صح. سما نقولوا 106 راهي قريبه البيع تاعها. ماشي بعيدة، غير تما عطاوني 6. 6 6. واللي ساومك هذايا ما قطعتهالوش؟ مازال ما قطعلوش، هاو مع صاحبي هاو لهنايا déjà هاو وراه الشاري، وراه عمي الحاج، وراه عمي موح. اطلع عمي موح، اطلع. هاو جا عمي موح. ها يا الله. واش عمي موح؟ لاباس والله غير لاباس. منين جيتنا؟ براقي. الله يبارك. انا نشوفوا فيك راك درت في السوق هنايا وعجبتك هذيك الكروسه. لا لا والله غير عجبوني الاولاد وكروسه يعني الحق تاع وساومتو حبيبنا. ساومتو oui. شحال عطيته؟ عطيته 105. 105. الله يبارك. هو يقول ساوموه 106. انا عطيته 106. زدت له مليون، انا زدت له مليون. وتفاهمتوا ولا مازال؟ قلت له ربح لي، قال لي مازال ما حبش. واش صح؟ شحال راك طالب عطا normalement؟ هذا هو شاري عمي. والله غير شاري. درك خلصوا روح معايا درك. والله غير شوف انا داير prix في راسي، ما نكذبش على خويا، انا داير في prix في راسي. انا قلت ب10 كي شتو شاري وكذا منا قطعت له 9، صادقته من الاخر. ما والله غير تما prix dernier 6 هذاك هو، والله راه 6 هذاك هو. كاين انا صادقته والله ما والله من الحق ما نقطعش، راك فاهم؟ بصح والله غير كي شتو شاري وقال لي عجبتوني وكذا منا، والله غير صادقته قلت له 9. شاهد كيف عمي الحاج؟ من الاخر واحد ما نقولها له قسما بالله، شي واحد اخر الله ما نقولها له. راك شو عمي الحاج شو يهدر؟ قال لك 109. شحال؟ قال لك 109. بزاف ساعدني، قلت له ساعدني بزاف. والله غير شوف غير داير عندي نعطيهم. انا داخل شوف عمي داخل يولي يجي للسوق دوكا داخل طونوبيل للسوق باينك داير prix في راسي. انا دخلت داير prix في راسي 10، راك فاهم؟ كي شتو قال لي شاري وكذا منا ومانيش حاب نروح والاخر، قلت له والله غير من الاخر غير 9 تماك شغل صدقته. عطاو 95 لحقها لي 6. قلت له 105. كي شتو باللي شارك طاحت له، فاهم؟ مادام لحقتوا للستة وترى قاطعوا بالتسعة، شو ما بقاش بيناتنا. هذه تتفاهموا عليها. عطاو 105 شو وين لحقتها له؟ طلع لك السوق normalement تتفاهموا. سبحان الله. 109 109 و106 ما راهي قريبه، راهي غير ثم. لا عمي الحاج شوف من الاخر ما كان نضلوا نهضروا بزاف. نزيد لك مليون الله يبارك ما كاش بقى على خير. ما راني شاري انا ما نضلش والله يا عمي موح ما راني قلت لك واش كاين واش ما كاش عمي موح. الله يحفظك بارك الله فيك. والله انا شاري. خليني تحفظ على قلبك شوية، خليني نفهم. والله راني زعما شغل فيه واسمه، اقسم بالله غير نعطيها، والله غير نعطيها. هاك شو عمي الحاج هو يحلف لك. أنا قلت له واش كاين واش ما كاين. قدرنا انا عطيته انا نسوم قدامكم ماشي. السلام ورحمة الله. خويا واش راك؟ لاباسك مليح؟ كيما يحب. نزيد لك 109 107. قال لي 107. 107 ثاني تحفظ على قلبك نحي له المليون هذاك ومن بيك تبقى النص في النص. الواحد دوكا يشوف مقدوره فاهم. شغل باش نحط روحي في الزيار والاخر ما راك فاهم. واش راح نقول له عمي؟ ما انا قطعت له من الاخر. شوف 107. طمولو نعطيك 107 تحب تبيع مليون ما تقدرش تنحي مليون. او يطلع لك في السوق دوك تخليها له في 107 يجي واحد اخر يزيد لك مليون يديها. لا لا قلت لك درت prix، قلت له قلت لك 9 تحت 9 ما نبيعهاش. واش رايك عمي الحاج؟ هذاك هو ما عندي واش خلاص زدت له 95 زدت له شحال حتى 107 واش نزيد له خلاص هذاك هو. 95 طلع على واش راه نزيد له؟ شكون حاب يربح لي؟ شوف قلت لك الواحد يشوف مقدوره فاهم. 9 من الاخر. قلت لك دخلت في داير في اللي يدخل للسوق يدير prix في راسو، انا درت في prix في راسي 10، فيها زوج بيبان هنايا وال vernis برك طالع، فيها تخبيشه من تحت. براد يمشي؟ براد يمشي. فتحتوا la malle؟ هو مفتوح، واش تفتح la malle؟ حسبت لك بولو. هي اللي تغيض. وشنو الشاري يجي يطلع لك السوق ومن بعد ما يشريش، اللي يجي موراها يلقاها واجدة. هي بالحق انا وعمي محن نتفاهموا، فاهم؟ انا كي قطعت له كدا منا. هذه راهي رايحة باش تتفاهم. اي واش راني نقول لك؟ راهي رايحة تحفس على قلبك شوية، عمي موح تحفس على قلبك شوية وزيد شوية، وهو ينقص شوية. انا زدت لك هاك، شفت انا مانيش من هذوك الناس، انا شاري بيع. انا كي شفتو شاري لك قطعت، لو كان ما شفتوش زعما شغل اسمه والله ما نقطع له. هذاك هو زاد لك، تزيد احفس على قلبك وزيد قول الناس احفظ على قلبك ربح لي. واش راح نقول لك يا عمي والله بالك تعجبو السومه اللي حتقولها له. اخر كلمة نحي له 500,000. واش رايك عمي؟ اسمها 9. لا 8.5. 8.5. لا نزيدك 500، 7.5. هاي يا عمي بقات مليون على بالك. شوف بقات مليون، دوك هو يعفس على قلبه ويخليها. انا قلت لك بلي انا لا ما كان والو خلاص. انا شو انا على هذه بقات مليون في وجهي تقسموها على زوج. لا حبيتو. انا ما ندخلش معليش. معليش انتم تبارك الله فيك انتم على كل حال. انا لا حبيتو تقسموها بيناتكم والله يربح ودوك يعطيك العربون. لا حبيته. واش راح نقول لك عمي موح؟ 7.5 ما تساعدكش. قلت لك 8.5 عمي موح، مليون ما يشدكش. انا واش قلت لكم؟ قلت لكم 108 في وجهي تروحوا متراضيين. لا حبيتوا. ساعدك 108. 500,000 شدك عمي موح. غادي ربح. نبيع لك انا عمي موح، بصح وشنو 500,000؟ زدت لك كاع واش كاين. شوف طلع لك السوق مليح ولا غير ما ترجعوش على 500,000. واش راح نقول لك خويا؟ والله غير شوف قلت لك دخل داير prix في راسي، كي قال لي كان شاري وكذا منا قطعت له ب9، راك فاهم؟ نحيت له 500,000 والله ما والله ماشي مليون 500,000. انا فاهم 500,000. انا شاري واش قلت لك؟ شوف ما درت خلاص على 5. واش راح نقول لك عمي محال؟ منين نجوز منا؟ تحت لك 8.5. لا 8 قد ما تقول لي لا نص لا والو. الله يربح ربح ليه هاك العرب ما كاش الله غالب. والله جيت 500,000 ما تشدكش عمي 500,000 ما تشدكش. 500,000 تشدك انت. انا هو عفس على 75 شو لعبتها؟ اعفس على قلبك. واش نقول لك دوكا عمي والله غير رونجيتو ال maximum ولا غير ال maximum واش نقدر على المقدور، فاهم؟ ماشي زعما 8 ما تساعدكش. 500,000 عميمه 500 والله يربح. بارك الله فيكم شكرا. هذا واش كاين. الله ما ساعدتكش السومه اللي قال لك عليها؟ ما ساعدتنيش، زدت له شفت شحال زدت. يلا غالب هذاك هو. معليش واش كاين؟ كما يقولوا مكتوب حد ما يدي حد. كلش مكتوب ربي ما كاين والو. 500,000 انا قعدت بيناتهم 500,000 ماشي حاجة اللي زعما ياك زدت له قلت من السيس السات. انا قلت له في وجهنا دخلنا ديروا سومه 108 والله يربح. لا شحال قلت له مع الاول؟ مع الاول قلت له 9. فاهم؟ عطاو له 95. لحقتها له 7. واش حق حالك؟ قلت له ب9، قلت له اعطيها لي ب8 وخلاص. 500 وشنو؟ 8 سهلوا خلي الزوالي يشري. سهلوا في حاله الحاج زوالي جميع. يعطيكم صحيتو. 500,000 ما تشدكش. صحيت ما تشدكش 500,000. اشري من الطوموبيل. بلديه مفتوحة. الله يربح. الله يربح. اعطي له العربون. الله يربح. اعطي له العربون. بوكاني. شاف التيك توك العشية. عشية في التيك توك.